أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. سبحان الله. والحمد لله رب العالمين. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. سبحان الله. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد رآه بالأفق المبين. سبحان الله. وما هو على الغيب بضنين. وما هو بقول شيطان رجيم. ولقد رآه بالأفق المبين. وما هو على الغيب بضنين. وما هو بقول شيطان رجيم. فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين. لمن شاء منكم
العظيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين صدق الله